ماشي اي بايلة، بايلة تاع العالم. نهار اليوم غادي نقول لكم على مغامرة شابة بزاف، البحر والغروب والبايلة، ومشي اي بايلة، بايلة تاع العائلة. كي وصلنا لشاطئ سيدي جلول، ريحة تاع البحر دخلت للقلب. وكي كانوا الكبار يحضروا في احنا كنا مشغولين بأهم مهمة وهي اللعب. لاحظت في البحر وما يخليكش واقف. ايه، وضربوك جا وقت البايلة قدامي هتشهي وما ريحة، يا خويا يا خويا، لازم تكونوا معايا باش تفهموني. المهم فوتنا نهار الشباب، البايلة والبحر والضحك، أحلى وصفة للسعادة. إذا عجبكم الفيديو ديروا j'aime و abonner وتابعونا في مغامرة ثانية. bye bye.